مرحبا بكم احبابنا وناسنا، ناس يوميات ماستر شيف. هاد السمانه جينا نحكوا لكم على لي برودوي نوبل ولي تكنيك نوبل، لي برودوي الساميين تاعنا. نزيدوا نتعمقوا اكثر واكثر في التراث تاع الجزائر، التراث كولينار تاع الجزائر، لي برودوي تاعنا الشابين. واليوم بالذات جينا نهضروا لكم على القديد والخليع. وفات انا حبيت ياسمينه تعلمنا، وسورتو تعلمني انا واش لا ديفيرونس اكزاكتومون بين القديد والخليع، اللي هما دو فيوند كونسيرفي مي اون جينيرال نخلطوا بيناتهم. لازم تجي تحكي لنا، على بالي بلي انت ثاني سبيسياليست على الحوايج، قولي لنا. ديجا راه بحك على بالك دو مود دو كونسيرفاسيون دو لا فيوند سي بيان، بصح طريقتين. وفي الجزائر لي جينيراسيون هادو جدد عادوا يخلطوا بوغ قديد وخليع سي لا ميم شوز، سي با فري. دونك دو مود دو كونسيرفاسيون هذه يشتركوا فيها بصح بطريقتين مختلفتين. القديد هاوليك لحم مملح وناشف، نشفوه هكا في الخيوط. كي نجيو باش نطيبوا به اون لو ديسال، نحطوه في الماء، ندوزنوا به قدره ونطيبوه عادي. وهذا ياكلوه سورتو اون ايفير، يديروه في الصيف وياكلوه في الشتاء. يما دير به سكسوس وفيسار، اكزاكتومون، حاجه روعه ما ياكل. ويطيبوا به بالكوكس، بالكوكس بالقديد روعه اوسي. اما الخليع اللي هو دونك اللحم طايبه كونفيت دون دو غرا، ما كانت قطره ما فيها. دونك ندوزنوا اللحم تاعنا نملحوها ونحطوا لها دو غرا. هما ان جينيرال يستعملوا لو غرا دو موطون، تادير الشحمه تاع الكبش. مي انا نستعمل زيت الزيتون، انا باسكو نحب حاجه نباتيه. انا كونساي اللي عنده كاين ان كرات مهبول لهاد الحوايج تاع البط، الكانار. وي سي فري، مي حنا الجزائريين ما نستعملوش بزاف لو كانار. والخليع قلتي لي باللي جوايه واحد اخرين تاع الجزائر عنده اسم واحد اخر. في الشرق يعيطوا له المسلي. المسلي والله خليع الزير، باسكو يخبيوه في الزير اللي هي قله كبيره. كاش عائله ما عندهاش قله كبيره معمره وما نحطوش في فريغو. هذا ناشف يتحط اور فريغو، وهذا مالغري فيه او مشمخيتو ما يتحط اور فريغو يشد لك عام سون بروبليم، ما يصرى فيه والو. وشنو هو دونك ندوزنوه ونحطوه في الكرا ونطيبوها في تخيدو كي يعود فوندون. نطفيو عليه، نصفيو هذيك المرقه، نحيو منها تو الماء تاع اللحم هذاك ونخليوه غير لو كرا، نصبوه فوقه كيما راهو هنايا، نغلقوه. كي نجيو نطيبو هذا ندوزنو به، مي هذا كي نطيبو الجواز تاعنا نحطوها لا فان باسكو طايب. Et ça vous donne un goût magnifique. D'autres modes de conservation de la viande, le fumage. Mais حنا في الجزائر ما كانش منطقة في الجزائر elle pratique le fumage. حنا هادو هما nos deux modes de conservation. ورانا ورينا لهم كيفاش يديروا الفيماج بالكسكسي تاعهم. فوالا اكزاكتومون. يعني العدول الوحيد تاع لا كونسيرفاسيون تاع الماكله، نهضروا على اللحم، سي الماء، لو ليكيد. الماء هو اللي يخسر، دونك ما كاش الماء، الملح وناشف يبروتيجي، ولا غراس ثاني الزيت ولا حاجه اللي تبروتيجي، حاجه اللي مغطيه كومبليتمون ما يصرى لها والو. نحكي لك، كليت الخليع انا في كازابلانكا، واحد الحوينته صغيره اللي تروح ليه يدير لك الخليع بشويه تاع فرماج ديالهم، فرماج سامبل. نعلموا لكم بالك اش نهار كيف ديروا دي بتي فرماج سامبل عندكم في الدار، وداخل خبزه تاع مطلوع مع شويه لاتاي، حاجه انكرويابل. احبابنا ان شاء الله دوكا على بالكم اكزاكتومون ديفيرونس بين القديد والخليع، ومام على بالكم كيفاش ديروهم. تبداو من لحم ماشي طايب للقديد وحم طايب شويه للخليع. تقدروا ديروا بهم واش حبيتوا، دوزنوا بهم ولا ديروا بهم بتي طوملات رابيدمون، بتي ساندويتش، حاجه فور. ومن عندنا من الجزائر ريحوا معنا في يوميات ماستر شيف غير جديد. مرحبا بكم احبابنا وناسنا، ناس يوميات ماستر شيف. هاد السمانه جينا نحكوا لكم على لي برودوي نوبل ولي تكنيك نوبل، لي برودوي الساميين تاعنا. نزيدوا نتعمقوا اكثر واكثر في التراث تاع الجزائر، التراث كولينار تاع الجزائر، لي برودوي تاعنا الشابين. واليوم بالذات جينا نهضروا لكم على القديد والخليع. وفات انا حبيت ياسمينه تعلمنا،
وسورتو تعلمني انا واش لا ديفيرونس اكزاكتومون بين القديد والخليع اللي هما دو فيوند كونسيرفي مي اون جينيرال نخلطوا بيناتهم. لازم تجي تحكي لنا، على بالي بلي انت ثاني سبيسياليست هاد الحوايج، قولي لنا. ديجا راه بحك على بالك دو مود دو كونسيرفاسيون دو لا فياند سي بيان، بصح طريقتين. في الجزائر لي جينيراسيون هادو جدد عادوا يخلطوا بوغ قديد وخليع سي لا ميم شوز، سي با فري. دونك دو مود دو كونسيرفاسيون هذه يشتركوا فيها بصح بطريقتين مختلفتين. القديد هاوليك، لحم مملح